نعبر الحدود قاعدين. بسم الله. هذا أنا قاعد بعبر الحدود في إسبانيا رايح على بريطانيا في أوروبا. بس كيف بريطانيا داخل إسبانيا؟ عمرك سمعت بدولة اسمها جبل طارق؟ احنا وصلنا جبل طارق. هذا الجبل الغريب هو عبارة عن دولة اسمه جبل طارق. اليوم راح نتعرف على دولة جبل طارق اللي تابعة لبريطانيا وكيف موجودة داخل إسبانيا. هاي اسمها جبل طارق، حجمها عبارة عن جبل بس 6 كيلو. راح نتعرف كيف انبنت هاي الدولة على مسافة فقط 6 كيلو، مساحتها 6 كيلو بس والباقي عندكم. وصار فيها واحد من أخطر المطارات بالعالم بسبب الحصار من إسبانيا. ونتعرف كمان ونفهم كيف إسبانيا موجودة داخل المغرب بأفريقيا. أبقى شعبي العزيز إلا شيء واحد، علينا أن نقوم بمسيرة خضراء من شمال المغرب إلى جنوبه ومن شرق المغرب إلى غربه. غدا إن شاء الله ستخترق الحدود. بهالمدينتين هدول سبتة ومليليا. احنا جينا خصيصا على جبل طارق لنصور الحلقة هاي. حلقة مش عادية، هذا المكان مش عادي. وقبل ما نبدأ لا تنسوا تعطونا لايك وتشتركوا بالقناة ولننطلق. من جبل طارق بن زياد وراءكم والعدو أمامكم، المعروف باسم جبل طارق. اوكي انا هسه وصلت على الحدود. شايفين السيارات هاي اللي خلفي؟ كلهم هذول بدهم يدخلوا هسه على بريطانيا، على جبل طارق اللي هون في اوروبا في اسبانيا. بيقدروا يدخلوا، في ناس بيداوموا جوا، فتلاقي هذا الطابور يوميا بالسياره. فانا بدي اعبر مشي. المشي سهل جدا، بس بتفرجيهم الجواز وبتدخل. اذا معك فيزا شنغن بتدخل. تخيل انك تدخل بريطانيا زي هيك داخل اوروبا. واو، جبل طارق. ومن صغر المساحة صارت حتى الفنادق على السفن. احنا نمنا بهذا الفندق، هذا الفندق بسفينة جبل طارق. تخيلوا انه ما في مساحة عشان بس 6 كيلو. طلع مثلا الفندق اليوم راح نام فيه سفينة، يعني فيش مساحة بالارض هون، مش معطيهم مساحة. Parkings are just more expensive than the real estate. There is no space, There's right? no space at all. And even right now where we are here, it was already the water. So it's so most of the parts are on reclaimed area. So they were digging the caves and the tunnels in the rock, and they were using all the material, the stones and everything, they were putting into the water, so expanding the territory. To make more space. To make more space. And we will be driving now. So we are in UK now. We are in Gibraltar. هي دولة عبارة عن جبل، وهي بريطانية ولكن موجودة في إسبانيا، وين بتقدر تشوف المغرب منها على المضيق جاي. ليش بريطانيا موجودة هون في أوروبا؟ So what is interesting about this place is that on that hand side, you see this is so-called South Entry. It's a British Navy base. It's military base. And we do have nuclear submarines coming to here. They are actually arriving exactly right there. في كمان غير موقعها فيها كمان سلاح نووي، قواعد جوية وبحرية حاطين فيها أسلحة نووية، والسفن التجارية بتوقف وطيارات بريطانية بتوقف هناك. موقع استراتيجي وبريطانيا مستحيل تتخلى عنها. تمام، خلينا نحكي لكم قصتها كيف بريطانيا أخذتها. هي كانت أخذتها إسبانيا بالأول لما أخذت الأندلس، بعدين ظلت إسبانية حتى بريطانيا إجت في عام 1704 إجوا مع الهولنديين وأخذوها، لأنه موقعها جدا جدا مهم. إسبانيا حاولت ترجعها أكثر مرة ولكن ما قدرت، وإلى الآن تخيلوا إحنا 2021 والإسبانيين مش راضين عنها، بدهم يرجعوها. وإلى الآن الإسبانيين بيعلقوا على الناس اللي عايشين هون، هاي دولتنا، هاي رجعوها، هاي منطقتنا. تخيلوا، هي موقعها غريب يعني. We are neighbors to Spain, but we are British. شايفين هاي اللي هناك؟ هاي اللايت هاوس. هاي عشان يعني تسيطر على كل السفن اللي جاية من عند مصر. Here is Atlantic Ocean and here is the Mediterranean. So they are crossing both directions, and you see there are really many, like busiest place in the world.
for the shipping in the traffic. world. فليش جبل طارق كمان مهم؟ لانه كل السفن بتوقف هون بتعبي. طلعوا هاي قاعده بتعبي هسه حاليا. السفن الكبيره بتيجي بالصف، وبيجوا هدول السفن الصغار بيعملوا ريفيول للسفن الكبيره، بيعطوهم ديزل. Spain is there. Morocco is there. You see this mountain? This is Jebel Musa on the horizon. This is Morocco. هاي بتقدر تشوف سبتة من هون. تخيل سبتة هاي مدينة بالمغرب إسبانية، وبريطانيا مدينة في إسبانيا، كل واحد ماخذ ومحتل القوي. نجينا على غروب الشمس عشان نشوف المغرب، مش قادرين ندخلها فنتفرج عليه من بعيد. هي قدامنا المغرب. طبعا ايش اقرب مدينتين هون؟ مدينة اسمها تطوان اعتقد وطنجة، ولكن سبتة كمان تقدر تشوفها من هون. سبتة اللي هي ماخذينها الاسبان، واللي عليها مناقشات كثير والمهاجرين بروحوا عليها. هاي بتشوفوا جبل موسى من هون. هذا جبل طارق خلفي، وين لما اجى طارق بن زياد حكى الجملة الشهيرة. وجبل طارق هو اسم القائد الأمازيغي طارق بن زياد اللي تسمى الجبل باسمه، اللي دخل عام 711 على الأندلس، وقف هناك وقال لجنوده: البحر من ورائكم والعدو من أمامكم، فأين المفر؟ وهو اللي فتح الأندلس. كان البحر وراه اللي هو المضيق والمغرب، والعدو أمامه اللي هو في الأندلس، فتسمى الجبل باسمه. أهل المغرب جايين نتعشى عندكم. هو مقربها بعرفش سباحة، احكوا لي تحت. أهل المغرب انتوا بتيجوا سباحة هون ولا ممنوع صح؟ يعني أوروبا هاي. كمان منظر المسجد سبحان الله كيف بنوه، بيعطيك طمأنينة هيك وتشوف مسجد في دولة أوروبية. بس هذا المسجد كمان اللي خلفي له قصة حلوة. الملك فهد الله يرحمه أعطاه هدية للمسلمين هون في جبل طارق ب 1997. تخيلوا. I spent most of my childhood in that mosque, studying there, yes. Ramadan as well, so that mosque is like my second home as well. هاي منطقة المسلمين هم في الزاوية. تخيل قديش هي صغيرة أصلاً. هم بيعتبروا حالهم دولة على فكرة جبل طارق. بوم. وكيف يعملوا مطار في مكان صغير زي هاد 6 كيلومتر؟ لازم يعملوا على البحر، ممكن يكون خطير كمان. شايفين هسه هذا يعتبر من أخطر المطارات، فيش مساحة عندهم. فالطيارة هسه لفت أخذت يوتيرن وهسه راجعة عشان تكون عكس الرياح. Rock of Gibraltar. المطار يصنف من الخمسة الأخطر في العالم. بنص الشارع بوقفوا السيارات عشان يمروا. حاليا احنا في المنتصف، واعتقد هسه راح يسكر. شايفين هذا الشرطي اللي واقف هون اللي قاعد جوا، هسه قاعد بيستنى موعد طيارة، موعد الهبوط. قبل ب20 دقيقة راح يسكر هاي البوابة كاملة ويطردني، يطرد كل حدا هون. السيارات ما راح تمر ولا المشاة. بس منظر الصخرة مع المدينة شيء عجيب سبحان ربنا. حتى هون سفارات ما في، فبدك تروح على سفارة بدك تطلع على لندن. تخيلوا إسبانيا مش معترفة فيها، فقالوا مطولة معكم والله نبني مطار. فكان هاي بحر like what. اوكي هسه حاصرونا. شوفوا عدد الناس اللي هون. هسه الطيارة رح تهبط. بريتش ايرويز جاي من لندن، لانه اصلا كل الطيارات جاي من انجلند من اليو كي، ما بيجوش من اي مكان في العالم. في طيارة واحدة بيقولوا على المغرب، وفجأة شايفين الممر كامل صار فاضي، في اي سيارة ولا حدا بيعبر. ب5 دقائق طردوا الكل. بقول لك تمشي هون بتحس حالك في اولد سنترال لندن بالضبط نفسها. وغير هيك تاكس فري رايت. شوفوا هذا مثلا واحد من المحلات اللي هون زي كأنك في المطار، يعني ديوتي فري، ما بتدفع اي شيء تاكس. هاي الدولة كاملة زي مطار، ما فيش تاكس ابدا. الغيوم مغطية كامل الصخرة على المرتفع، لانه المرتفع عالي جدا، بقول لك اعلى من برج خليفة نفسه. في قرود كثير فوق الصخرة، وبتقدر تشوف المدينة كاملة، وبتشوف إسبانيا وبتشوف المغرب. تعرفنا على بنتين من جبل طارق، هم معهم جواز بريطاني بس مكتوب عليه جبل طارق
جبرالتار وأصلهم من المغرب، لكن هاي بلدتهم. يعني أنا من جبل طارق عمري ما سمعتها، جديدة هيك حاسة. فهمت كيف؟ هاي الشرطة خلفي تماما. انحبسنا ولا لسه؟ على السكان فقط 30,000 وبيجيها كل يوم زوار 30,000 كلهم من إسبانيا بيجوا كل يوم بيشتغلوا. اوكي انا عبرت الحدود. كانت سهل، ياخذ معي دقيقة. وداعا جبل طارق. اشتركوا بالقناة، ما انتهت الاماكن ولا راح تنتهي. غدا إن شاء الله ستخترق الحدود. فسبتة مرتبطة بالمغرب